باشا، هو مش قال لك المصري والزول واللاجئين كلهم نفس الحقوق والواجبات؟ لا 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 لا، انت ما عندكيش راجل في البيت؟ ما عندكيش شباب في العمارة؟ اصل في حاجات كتير. طب نزلي الفيديو، نزلي الفيديو اللي انا طالبه بس. نزلي الفيديو اللي ايه، وانت نزل فيديو اللي انا طالبه، وانت نزل فيديو اللي انا طالبه، وانت اللي قاعده هناك، وانت اللي كنت قاعد يا ابو كرش يا اللي بتتفرج على الماتش، نزل الفيديو. ما تخشش في اشتباك، نزل الفيديو. طالما انت ما عندكش قلب، طالما انت فندي، طالما انت كده افندي، نزل الفيديو. اعمل مظاهرة على الفيسبوك يا جدع، يعني هيبقى لا ده ولا ده. رجع مراتك لابوها بقى. يا أستاذة، أنا بقول خش على صفحة ترحيل اللاجئين مطلب المصريين على الفيسبوك. أنا حاطط كده خلاص في الصفحة بصوتي فيديو بيقول أنا فلان الفلاني عايز واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، وموجود عندي هنا برضو في الشورتس، في الفيديوهات القصيرة موجود هنا. اعملي فيديو زيه على الفيسبوك ونزليه على الفيسبوك بس. طالما انت فندي، يا اما انت بقى مستني اليوم ده لما يخش عليك وعلى عيالك. قلت لكم، انا بقى لي 4 شهور بقول لكم الجهات السياديه مستنيه سيادتكم تتحركوا. خليك قاعد ومبلط يا حبيبي قدام الزمالك، ما انت مش عارف ايه اللي بيحصل في بيتك فوق وانت قاعد على القهوه. ما انت قاعد على القهوه، والناس كلها قاعده على القهوه والشوارع فاضيه وعيالكم في الشارع. عيال كده زبل، 4 سنين و5 سنين في الشارع طالقين وقت الماتش، والناس كلها بتتفرج على الماتش. وبعدين ترجع تقول يا لهوي هاتوا ابني، يا لهوي ابني مش لاقيه، وهاتوا لنا عيالنا يا حكومه. وانت قاعد قدام الماتش وابنك في الشارع في عز الضلمه. ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم، واحنا للاسف فينا كل العبر. احنا عيالنا رخاص قوي. انا مش عايز اخش في الموضوع ده. فانت عيلك رخيص، بيتك هيبقى ايه بقى؟ فهتسمح له. لان انا في موضوع زهراء مدينه نصر ده، انا شايف شويه افنديه في اي حد هيخش بقى يقول له اطلع، زي ما بيقول للفلسطيني اطلع بره، هيقول لك انت كمان اطلع بره ويقفل على نفسه هو وعيالك الباب. مش بيحصل كده في فلسطين؟ مش بيحصل كده في العراق؟ مش بيحصل كده في سوريا؟ وحصل في ليبيا وبيحصل في السودان. خليك يا حبيبي قدام الماتش، خليك قدام الماتش. انما احنا كمصريين بقى بننتقد، بننتقد. احنا حلوين قوي في الانتقاد. واحد يجي يقول لي ايه بقى، يا مدير، انت راجل مدير، تطلع تعمل الكلام ده ليه؟ اكل عيشك يا مدير. انا اقول له ايه بقى؟ ايه ده، ايه ده. بعد شويه كلنا مجرشين في البيت. عشان انا بقول لكم انا اتاذيت في، يعني زي ما اتاذيت ايام النقابه والحد الادنى للمرتبات في شغلي، لان ده ضد قطاع راس المال، يعني ضد صاحب الشغل. فانا عانيت 3 سنين 4 سنين في شغلي بسبب الموضوع ده. فانا اكيد في الموضوع اللي بتكلم فيه ده اللي هو امن قومي، زي ما واحد داخل يقول لي امن قومي دلوقتي وانا هبلغ عنك. بلغ يا باشا، بلغ. والتاني يقول لي هبقى اشتكي. مفوضيه يا ابو مفوضيه بتاع الساميه، انت ده انت ساميه اشرف من ماما. يالا ساميه جمال بتاعتي اشرف من ماما.